همسة، همسة، مو ناجاني. شبيك؟ ما تقول لي شبيك؟ من الصبح تصيح، مو جاي تشوفني جاي اسمع. همسة، اريد ريوق على مود اطلع للشغل. العد ما تطلع، وش اسوي لك اني؟ وهناك اعود تريق. okay، رايح. جيب لي حلويات وياك، مو تنسى. هاي ايش عندها صديقتي متصلة من الصبح؟ استغفر الله. الو، هلا وحبيبتي، هلا بهالصباح. انا زين الحمد لله. اي والله هسه طلع للشغل، حتى ريوق ما سويت له، بيه حيل يا معودة. ماني قضيتها كلها ديلبري وعلى هذا الموبايل 24 ساعة مكنكة. ايش اسوي وانا اروح؟ اي والله دنيا ما تسوى. يلا ماشي قلبي، انت كملي ريوقك. bye bye. هلا. همزين جبت لي الحلويات وما نسيتهن. همسة، بدال ما تقولي لي الله يساعدك كنت تعبان بالشغل، اجيت على الحلويات قبل. ماشي، انا راح اروح اصلي. يتقبل. اقول متغدي لو اسوي لك غدا؟ همسة، عوف الغدا، ما اريد. انا كم مرة قلت لك ابدي صلي، انت ليش ما تصلين؟ رجعنا على هاي القوانين، ليش ما تصلين وليش ما تصلين؟ كم مرة انا قلت لك انا وربي انا ما اريد اصلي، انت عليك بنفسك وصلي، ليش تتدخل بيا؟ همسة، انت عندك هواية مالات، هاملة البيت كله، لا تسوي لي اكل، لا تغسلين ملابسي، لا تنظفين بالبيت، وحايرة بس بتليفونك، وفوق كل هذا ما قاعد تصلين. همسة، انا اريد لك الزينة. كرار، عاجبك عاجبك، ما عاجبك طلقني. همسة، اذا طلقك وين تروحين؟ هم رجعنا على هاي السوالف، خليني اروح اكمل شغل احسن لي. كمل شغلها بهذا مالك. هي من كل عقلي اكمل شغلي، بس صدق انا ليش اسوي هيك؟ اشوف كرار مدللني ويحبني وما مقصر وياي، واللي حكاه صح، انا صدق هامله صلاتي وبيتي، منا ورايح لازم التزم بصلاتي. اوعدك يا كرار ما اقصر بكل شيء. بعد كرار ممكن احكي وياك؟ قولي همسة. كرار، طبعا انا اسفه لان عليت صوتي عليك وهذا الشيء غلط وما يصير، وثاني شيء بعد ما اهمل صلاتي، اوعدك كل فرض وفرضه، ومنا ورايح حتى ما اهملك ولا اهمل البيت كله. همسة، انا ايش عندي غيرك؟ غير انت ام بيتي وانا اريد لك الزينة. لا كرار، اهم شيء انت تسامحني لان انا كلش مقصرة وياك، وهسه راح اوعدك من هاللحظة راح ابدا اصلي، هسه راح اروح اتجدد واصلي. يا الله، ان شاء الله واصله صلاتك، وانا وياك ما بيناتنا تسامح، انت ام بيتي. حبيبي، الله يحفظك الي. يا رب سامحني لأن كنت بقصرة بصلاتي وهاملة كرار، وإن شاء الله بعد ما أكرر الغلط وألتزم بصلاتي. يا رب أرجوك سامحني.